السلام عليكم. فيديو جديد. بون في الفيديو اللي فات حكينا على الريبير، وعرفنا بلي الريبير حاجة مهمة بزاف pour faire une étude سواء في الريزيستونس دي ماتيريو ولا أي حاجة واحدة أخرى، l'ingénierie bien sûr. et aussi عرفنا واش معناها أو la réaction. alors باش يكون عندنا ليكيليبر ولا كما نقولو حنا ستاتيك، لازم يكون عندنايا حاجة يقولوا لها لاكسيون اي رياكسيون. pour chaque action il y a une réaction. هذا قانون معروف. بون بيان سور إذا كانوا عندكم دي كيسيون حاجة باينة لازم تقولوا لي شنو هما لي كيسيون تاعكم. اي اوسي ما كان حتى مشكل من بعد ان شاء الله كي نولوا في البريزونسيال ما كان حتى مشكل نديرو هكا دميار ولا باش تقولوا لي كيسيون تاعكم ونجاوبكم بريزونسيال. مي ما كان حتى مشكل دركا سوا درك سوا من بعد. وان شاء الله تكون الامور واضحه مع لي فيديو، وبربي ان شاء الله توالفوا هاد لا ميثود هادي. بيان سور ممكن راهي جديده عليكم. يا اوسي كاش ما عندكم اي كريتيك ولا قولوا، ما كان حتى مشكل انتقدوا. استاذ حنا جو سي با بالك دير هكا ما ديرش هكا، هذا من حقكم. هذه باش نعودوا متفاهمين. بون نولوا للكور. اوكي. حكينا على الاخوك كيف يسميوه، لاكسيون والرياكسيون، وحكينا باللي ليكيليبر دي زابوي او دي فيكساسيون. دوك نحكيو على لي زابوي ان شاء الله كي نوصلوا لي زابوي، باسكو لي زابوي عندهم اون رولاسيون افيك لي رياكسيون. اوكي، ما كان لاه ندوخكم دركا بيسك عندنا البارتي نحكيو مليح على لي زابوي، واش لا رولاسيون ما بين لي زابوي اي لي رياكسيون و لي ليزون. ان شاء الله نلحقوا لي بارتي هذه تفهموا ان شاء الله. بون نروحوا للدوزيام تيب. حنا حكينا على لي فورس كونكورونت، الوغ حنحكيو على لي فورس باراليل ديريكتومون. سي كوا لا ديفيرونس ما بيناتهم، ما بين لي فورس باراليل و لي فورس كونكورونت؟ تو سامبلومون كي نروحو حنايا لفيغور 3 شوف مليح ونولي الفيغور اللي حكينا عليها على الفورس كونكورونت. واش هو لا ديفيرونس؟ اوكي، فورس كونكورونت et aussi force parallèle. Bon, bien sûr, la force concurrente, il y a la force où la ligne d'action تقابلوا في فرد بوا. هنا سي لانفيرس في كي نحكوا على لي فورس باراليل. لي فورس باراليل هما لي فورس وين لا لين داكسيون يكون متوازي هكذا، سيتي يكون اون باراليل بيان سور. بيان سور لي فورس باراليل ونهرب سون لي فورس كيما نقولو حنا القوى المتوازية، وخطان متوازيان لا يلتقيان. الور مو امبوسيبل انه يكون لين داكسيون، نحكيو على لين داكسيون ما نحكيوش على لو سونس. الور لين داكسيون ولا عمرو يتلاقى، هذا هو الديفيرونس. انه في لي فورس كونكورونت لين داكسيون يتلاقاو في فرد بوان، مي بور لي فورس باراليل لي لين داكسيون ما يتلاقاوش. بون هذا هو الديفيرونس. هذه باش تكون الامور واضحه. بيان سير ان شاء الله الامور هي واضحه ان شاء الله. تبقى ثاني نفس الشيء لو سونس. كان لي فورس وين لو سونس نتاعهم يكون كيف كيف، وين لي سونس يكونوا وين لي سونس يكونوا اوبوزي يعني متعكسين. نحكوا على الريزلتونت. بون نبداو في بور لي فورس وين يكون لو سونس نتاعهم عندهم نفس لو سونس. سيتادير عندي لو بوا A وعندي لو بوان B. مابليكي دو فورس اللي هما الاف A والاف B. باين بلي هاد لي فورس هادو لي فورس باراليل. بوركوا؟ باسكو لا لين داكسيون تاعها راهم ماهم باراليل ولا عمرهم يتلاقا، الور امبوسيبل يكونوا دي فورس كونكورونت. بالنسبة لا ريزلتونت، وش هي لا ريزلتونت؟
اي توجور حنا كي نحكو على لي فورس نحكو باللغه تاع لي فيكتور الاشعه. بون ريزلتونت يقول لك تكون بور لي فورس باراليل يكونوا في نفس لو سونس. تقول لك لا ريزلتونت تكون في نفس الليني. ها هو كي اللي يربط ما بين الأ والبي. تقول لك لا ريزلتونت تكون في نفس الليني. اوكي، هذه هي الحاجة الأولى. ولو سونس نتاعها بيان سور مادام عندي دو فورس باراليل عندهم ميم سونس اوتوماتيكمون ريزلتونت راح يكون عندها ميم سونس. الوغ كيما نشوفو هنايا هاد لي فيكتور هادو في زوج نلقاو الاف ا ونلقاو الاف بي، وباين بلي الاف بي مادام راهو شوية كبير على باردون الاف بي باين بلي شوية كبير على الاف ا. اوتوماتيكمون لا ريزلتونت راح تميل وين الفيكتور اللي يكون كبير. راك تشوفو بلي الار جابدة وين الاف بي هكذا تو سامبلومون. هذا هو واش كنا نحكو. اوتوماتيكمون لا ريزلتونت هو لا سوم اونتر لي دو فيكتور دو فورس كيما كاتبها في ليكواسيون ا. اوكي ها نيكسبليكيت واش مكتوب هنايا. تو سامبلومون سو لي ريزلتون دو فورس اف ا اف بي parallèle et de même sens et une force parallèle à ces deux forces de même sens qu'elle et densité est égale à la somme de leur intensité. Bien sûr, l'intensité de R ou la valeur de R, automatiquement, هو la somme بين les deux forces, tout simplement. Ok. برك كاينة حاجة يقول لك d'autre part, le point d'application de la résultante R, كيما حنا le point d'application de la résultante R, اللي هي C. هكذا est un point C, situé, كيما قلت, situé sur le segment AB. هكذا في هذا الخط اللي هو ال AB entre A et B. Mais avec une condition. يقول لك أنا لازم وين نابليكي لا ريزلتونت نتاعي يكون الاف ا مضروب في لا ديستونس سي ا. يعني لو فيكتور اف ا مضروب في لا ديستونس ا سي او سي ا، سميها كيما تحب ما كان حتى مشكل. لازم تكون ايتيغال ا اف بي وين تكون مضروبه في في البي سي. في البي سي هنا راني اي غلطه نورمالمون سي بي سي موش سي او. فهمتش ما خرجت لي انايا السي او هذه. اوكي سي بي سي اي مضروبه بي سي. باردون الخطا هذا اللي هنا سيتادير الاف ا في السي ا ايتيغال الاف بي في البي سي. في البي سي لازم وين تابليكا لا ريزلتونت كي نديرو هذا لوبيراسيون ماتيماتيك هذه من بعد ان شاء الله رانا نلحقو وتفهموا انا كي نضرب فورس في ديستونس واش نعنو بها. هذا شيء جاي من بعد ان شاء الله. مي احنا خلينا نفهموا واش معناها فورس اون باراليل ويكون عندهم ميم سونس كيفاه نجبدو الريزلتونت نتاعها. هذه هي اللي حبيت نقولها. نجيو في الكاد دوزيام. يقول لك اوتوماتيكمون كي يكونوا لي فورس اون باراليل الفو شوفوا نتفاهموا على حاجه حطوها في ريوسكم مليح مليح. على بالكم شنو هي لو بوين فور تاع الانجينيور. البوين فور تاع الانجينيور راه يبينش انه مثلا جو سي با انه يحفظ بزاف ولا انه يفهم بزاف. وكي نقولوا يفهم بزاف خلينا نقول حاجه سبيسيفيك ديريكت انه تكون عنده واحد القوه تاع ليماجيناسيون. الانسان على بالك الانسان اللي تكون عنده القوه تاع ليماجيناسيون يقدر يطرح على روحه اسئله الى فال لانفيني. اسئله تاعو ولا عمرهم يخلصوا. سقسي روحو اي سؤال. هذه اللي حبيت نصيحه حاب نقولها لكم. ما كان حتى مشكل يعطيك اي استاذ الكور نتاعك وكذا من حقك ولا كانجينيور تكون في المستقبل تقول واذا كانت لوكا هذه مثلا تعطيت لي كا وتكون في اللوكا كونترير واش ممكن يصرى. وي هذه ملاحظه دار اونتر بارونتيز حبيت نقولها لكم. بون نولو بيان سور انا في لا رياليتي راح نلقى دو فورس اون باراليل بيان سور عندهم ميم سونس مي اوسي نقدر نلقى دو فورس اون باراليل وين لو سونس نتاعهم وشنو هو يكون كونترير. هكذا كونترير. راكم تشوفوا بلي الاف ا ابليكي على الا هاو لو سونس نتاعها وراكم تشوفوا في الاف باردون في الاف بي مابليكي في البي وهاو لو سونس نتاعو. اوكي هنا شويه تختلف الامور. اول حاجه يروماركيها الواحد
يقول لك أستاذ أنا كي يكونوا عندي دو فورس باراليل بيان سور يكون عندهم نفس لو سونس، راني نروماركي وراني نشوف باللي الار او لا ريزلتونت ار او لو بوان دابليكاسيون تاع الريزلتونت ما بين الاف او بي راهو ابليكي في السيغمون اللي جايه اونتر الاف ا والاف بي. مي هنا راني نشوف زي يقول لك انا الريزلتونت نتاعي هنايا راني نشوفها ماهيش ما بين الاف ا والاف بي، راهي خارجه من الاف ا والاف بي. شتو كيفاش هنا؟ هذا هو الديفيرونس، هذا الديفيرونس اللي كاين. شتو كيفاش résultante ou le point d'application de résultante pour deux forces parallèles يكون عندهم même sens. La résultante entre ces deux forces هكذا entre les deux forces. Mais في le cas contraire وين ال F A ou ال F B sont deux forces parallèles mais في le sens contraire الريزلتونت نتاعي تكون ماهيش ما بين ال F A و ال B، خارجة ما بين ال F A و ال B. هنا راح نروماركيو. واحد يقول لي أستاذ أنا كي نحسب الريزلتونت في لو كا الاولى قلت لي باللي هو الاف ا والاف بي تو سامبلومون باسكو لي دو فورس عندهم ميم سونس. مي في الريزلتونت هذه العكس، راك تشوف مثلا لو نقولوا مثلا نفرض كيما هنايا في الشكل هذا باللي لي سونس بوزيتيف نتاعي هو اللي جاي الفوق. راني نقول نفرض ولي زيبوتيز يلعبوا دور كبير. دوك نحكوا ان شاء الله لي زيبوتيز واش نقصدوا بلي زيبوتيز كيفاش لي زيبوتيز يسهلون الامور ان شاء الله. هات نلحقوا لهذيك ليطاب هذه. بون alors الF A هو في لو سونس بوزيتيف. alors la résultante في لي سونس pour les forces parallèles يكون لو سونس نتاعهم جاي في لو سونس كونترير هو الF A. نقولوا الF A كي بويسك لو سونس دو F A جاي في لو سونس بوزيتيف اللي فرضته انا. سي F A الF B جاي في لو سونس نيجاتيف صافي في لو سونس كونترير تاع لو سونس بوزيتيف اللي فرضته. Alors نقولوا tout simplement FA moins FB. هاكا نحسبوا l'intensité, c'est-à-dire la valeur de la résultante, bien sûr de la résultante تاعي. راكم تشوفوا ال FB moins FA. كاتب لي ال FB moins ال FA. أنا فرضت هكا، كان اللي يفرض العكس هو في لوكا هذه فرض العكس يا سيدي، يقول لك أنا نفرض باللي لو سونس بوزيتيف نتاعي هو هذا. وتبقى فرضيات. أنا حبيت نمدها هكا كلمحة باش تفهموا واش معناها فرضيات ولي زيبوتاز. باسكو لي زيبوتاز pour les forces ولا le sens des forces ولا le sens du moment des forces يختلف من عبد إلى عبد، من أو من ليفر إلى ليفر، والليفر ما هو إلا عقول تاع ناس. أوكي معليش حنا في لوكا هذه باين بلي لو سونس بوزيتيف نتاعو حاطو هنايا لتحت. الوغ اوتوماتيكمون لانتونسيتي أو لانتونسيتي دو ار باش نجبد لا فالور دو ريزلتون تاع لي دو فورس هاذو اللي جايين اون باراليل في لو سونس كونترير سي اف بي موا اف ا تو سامبلومون. سي اف اي moins سي اف بي moins اف ا هكذا. ها هي كي يقول لك هنا يقول لك باردون يقول لك دوتر بار لو بوين دابليكاسيون دو لا ريزلتونت ال est un point C. bien sûr est un point C D quel que soit le nom ما يهمش. هاي لو بوين سي. مي واش يقول لك ثاني؟ يقول لك سي situé sur la droite AB. bien sûr سي راهي وين كان لو دروات AB c'est-à-dire راهي جايه نقولوا جايه في نفس السيغمون كيما في الكا الاولى. كيما في الكا الاولى. اوكي واش يقول لك à l'extérieur de segment à l'extérieur يجي à l'extérieur ماهيش à l'intérieur في الكا الاولى. à l'extérieur de segment AB de côté de la plus grande composante. هذه هي اللي حبيت نقولها. رومارك حنا كي رحنا قلنا الكا الاولى انه لو بوين دابليكاسيون تاع ريزلتونت اونتر لي دو c'est-à-dire جايه à l'intérieur entre ال FA و ال FB. و bien sûr le point d'application تكون قريبة ل FB اللي تكون لا فالور أو لا tensité نتاعها كبيرة. نفس الشيء هنا، مي هنا العكس. لو بوين دابليكاسيون تاع R تكون bien sûr هي في ميم سيغمون مي تجي à l'extérieur. وي ريزلتونت تجي à l'extérieur ما تجيش entre ال FA و ال FB. مي وشنو هو ثاني؟ مي كي تقولوا à l'extérieur واش من extérieur؟ تاع لا فالور الكبيره ولا صغيره. حنا كي نشوفوا لانتونسيتي تعبر بالشعاع هكذا بالفيكتور، باين بلي الفيكتور هذا طويل على هذا الفيكتور اف بي طويل على الفيكتور اف ا. الوغ اوتوماتيكمون سي لانتونسيتي دو اف بي اكثر من لانتونسيتي او لا فالور دو اف بي اكثر من لا فالور سوبيريور بارابور لا فالور اف ا. الوغ واش هي صح تجي على الاكستيريور تاع لو سيغمون اونتر اف ا بصح واش من كوتي؟ اي توجور تجي في لو كوتي
تاع الفورس اللي تكون كبيرة. الور ار جاية صح à l'extérieur مي جاية في لو كوتي دو اف بي، وما هي إلا الديفيرونس ما بين الاف بي والاف ا. عليها تشوفوا ديفيرونس بيان سور سي الفرق وقيمة الفرق اوتوماتيكمون راح تكون قل من الاف بي والاف ا. عليها تشوفوا بلي الفيكتور تاع الار هنايا صغير ماهوش كيما هنايا هو لا سوم. اوكي كاينه الحاجه الاخرى ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله تكون الامور مفهومه. كاينه الحاجه الاخرى خلاص يقول لك كومبوزيسيون دو فورس باراليل. اوتوماتيكمون واش راهو يحكي هنا، واش راهو يحكي هنا تو سامبلومون يقول لك يا سيدي انا عندي قداه فورس، عندي قداه فورس هكا اون باراليل. بار اكزومبل عندي قداه فورس اون باراليل هكذا بار اكزومبل، وعندي دي فورس جايين في دو سونس هكذا. يقول لك واش دير، يقول لك نروح لي فورس كي شغل ريغروبيهم حطهم كي شغل في دي جروب. لم لي فورس اللي يكون شاك جروب دو فورس اللي يكون عندهم نفس السونس حطهم وحدهم، وشاك جروب اللي يكون عندهم نفس السونس حطهم وحدهم، واخدم لهم لي ريزلتونت نتاعها، وكل وحده على حساب لو سونس نتاعها. اي بيان سور تا كي تلم شاك فورس على حساب لو سونس نتاعها بين تهز قدام فورس يجيو في نفس لو سونس اوتوماتيكمون باش تجبد لا ريزلتونت راح تابليكي ليكواسيون هذا الاولى وتحكم بالثنائيه. معناها جيب الريزلتونت ما بين هذه وهذه، هاك جبت الريزلتونت الاولى، ومن بعد ما بين هذه وهذه هاك جبت الريزلتونت الثانيه، هكذا الريزلتونت الثانيه، ومن بعد تجبد الريزلتونت تاع لي دو ريزلتونت هكذا الار ا والار دي. هاي الريزلتونت سيدي توتال تاع هذه توتال نقولها ميم كيما نقولوا نفس الراجل نطبقوها لهنا، نديرو الريزلتونت ما بين هذه وهذه نقولوا ها هي كالريزلتونت الاولى هنايا، ومن بعد ندير اسيدي الريزلتونت تاع لي دو فورس مع الفورس اللي بقات باش نخرج الريزلتونت توتال الثانيه. هي اوتوماتيكمون باينه بلي الريزلتونت توتال الاولى تاع الجروب الاول لو سونس نتاعها هكا، وباينه الريزلتونت توتال الثانيه تاع الجروب الثاني لو سونس نتاعها هكا. الور باش ندير ريزلتونت تاع لي دو ريزلتونت تاع لي دو جروب اللي عندي مادام جايين في لو سونس انفيرس راح نابليكي الراجل اللي كاينه هنايا، وباينه باللي ريزلتونت الاولى والثانيه نقولوها هي كي الساكم اللي تربط ما بيناتهم. الور ريزلتونت توتال الكبيره خلاص ما تدوخوش ركزوا ريزلتونت توتال الكبيره خلاص راح تكون في نفس الساكمو بس راح تكون على الاكستيريور وتجي في لو كوتي تاع الفورس او الكبيره. نفرض باللي الريزلتونت تي 2 هي الكبيره، الور هذه هي ار توتال تاع التوتال هي الكبيره خلاص. بون دوختكم ان شاء الله الامور واضحه. بيان سور اذا عندكم دي كيسيون راني هنايا ديما عاودوا شوفوا فيديو مش مره زوج ثلاثه وبربي ترسخ الامور. بيان سور لي كيسيون يكونوا ان شاء الله. بون كوراج وربي يهنيكم ان شاء الله. و واش راح نقولوا ثاني، ندعيو ربي سبحانه يرفع علينا هذا المرض ان شاء الله. السلام عليكم.